لكل شاب وصبية كان بيتحجج بالأزمة، وعلى كل طلقة وراحة بيقول لك الأزمة السورية هي السبب. أيها الشباب السوري، جيتكم. هلأ أجى الوقت وما ضل حجج. الفترة القادمة محتاج كل الجهود الشبابية لحتى نحسن نعمل فرق بالبلد اللي نحن بنحبها. يا جماعة، شعورك بالخوف هو شعور طبيعي جدا. كنت عايش 14 سنة و20 سنة و30 سنة ب system معين، وخلال 11 يوم او 12 يوم اختلف الموضوع كلياته. شعورك بالخوف ممكن يكون سبب اساسي انك تكون رقيب نفسك، وانك تعرف تتصرف بالايام القادمة لحتى تكون تصرفاتك بالفترة القادمة محسوبة وانت تكون رقيب نفسك. الفترة القادمة صعبة على كل الشباب، ففيني اقول لك الان انه بدا عصر الشباب السوري. لا تستخف بكل موضوع ممكن تحط حالك فيه، وكل عمل ممكن تعمله صدقني رح يعمل فرق. وايد مع ايد وبلاطه مع بلاطة فينا نعمل فرق كتير كبير.